مساء الخير، شلونكم؟ شنو الأخبار؟ الدنيا مطر والجو يخبل، كلش حلو، كلش كلش حلو الجو. على فكرة ال wavy هذا أني سويته بنفسي، okay، هيجي لفيته بال wavy السريع. جيت دا البس العدسة، هيك هاي الفترة عاجبني البس عدسات، قلت خل اشوفكم هاي العدسة اللي ما ادري كلش حابتها هاي الفترة، اسمها Glam Lab، كويتية، تخبل، كلش حلوة. و انتو شنو الاخبار؟ الامور ان شاء الله بخير. ما ادري، انتم متعودين علي من قبل، تجيني فترة ما اصور، تجيني فترة اصور. اي والله ما اعرف، حسب الحالة النفسية اعرف. فقالت لي ديري بالك، انت برج الاسد، برج ناري، اكو كسوف او خسوف او هيك شي. فاني بوقتها قلت لها دي طيري. يعني قبل فترة اختي كبيرة عندها اعتقادات بهاي علم الطاقة او علم الفلك او ما، يعني هاي الامور تدرون بيها، ما يعني اؤمن بيها، بس فعلا فعلا والله قبل هسه هاليومين حتى فتحت المسجات مالتها، قالت لي ديري بالك، راح تصيرين اعصاب، راح تضوجين هاي الفترة. وفعلا اكو توصيل، بس ما اعرف شنو الطريقة. خل البسها هسه، احاول بدون فلتر. يلا تعالوا خل اشوفكم العدسة اللي راح البسها، موصيتها من الكويت. للأمانة ما اعرف اذا اتوقع اني تدرون بيا ما جاي اخلي مكياج، راح اخلي بس lip liner، حمرة. ومسكارة وعدسات. هاي اذا عيني تحملت، بس والله هاي العدسات حلوة، ما تحسس العين. شوفوا، مبدئيا خليت ال lip liner، راح اخلي حمرة من نور بعوض. Okay، شوفون ايش قد حلوة، حلوة كلش الوانها. راح اخلي من عهود هاي هيجي ترند اشوفه وسويته وياهم. هاي هسه تعالوا نخلي العدسات واطفر.